السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ام از كوكينغ. مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم نديرو بيتزا. واش نسحقو 4 كيسان فرينة كيما هادو، كاس سميد رطب، مغرف كبيرة السكر، مغرف كبيرة خميرة الخبز، نحركوهم، نزيد مغرف صغير ملح، ونزيد كاس حليب دافئ. ومن بعد نكملو بالماء. الماء غير بشويه باش ما تجيكمش جاريه بزاف. بعد ما تلمت العجينه نحيها من الباسينه ونعجنها حتى تولي ملسه. بعد ما عجنتها حوالي 5 دقائق نزيد لها الزيت، 6 مغارف زيت، وحده غير بشويه برك، ندير زوج. بعد ما درت الزيت عاود عجنتها مليح، ها كيما خرجت لنا طري الملساء. هذا الملساء نديرها في الباسينه، ندير شويه زيت، نديرها ونغرق عليها ونخليها واحد نص ساعه باش تخمر. بالنسبه لصلصه الطماطم عندنا بصل وفلفل، نديرو شويه زيت، شويه ملح، نحرك ونشعل النار. نخليهم يتقلاو. من الجهة الثانية عندنا الطماطيش، نخليها تاني تتقلى، نزيد ندير لها الملح، نحرك نرحيوها بالباراميكسور. بعد ما رحينا الطماطيش نزيد عليها البصل، زعترة،
ونشعل النار. خليها حوالي 5 دقائق من بعد. بعدما قمنا بتزيين البيتزا بحبة الزيتون والثوم، نروح نديروها في الفور باش تطيب على درجة مئوية 180 درجة.